السلام عليكم. حكينا في موضوع الشخير عند الأطفال زادوا من الكبار، ما حنزعلهم، حنحكي عن الشخير عند الكبار شوي. الشخير عند الكبار موضوع كتير كبير وواسع ولا يمكن تلخيصه بفيديو قصير. رح سلط الضوء على أهم النقاط. هلا هو الشخير عند الكبار هو مو مشكلة الشخص نفسه، هو مشكلة شريكه اللي نايم معاه في الغرفة، الزوج أو الزوجة، وبالتالي هو مشكلة مجتمعية. لكن ليش بنشخر؟ الحقيقة نحن بنشخر نتيجة وجود انسداد يا بالأنف يا بالحلق. طيب كيف بيصير هذا الشيء؟ لما بتنام خاصة بوضعية الاستلقاء على الظهر، فممكن يصير ارتخاء بعضلات اللسان والبلعوم وترجع للخلف. هلا هذا الارتخاء بيأثر على التنفس ويسبب شخير. في بعض الحالات إذا كان هالارتخاء زائد ممكن يسكر مجرى أو مسار التنفس ويسبب عند الشخص توقف تنفس، بنسميه توقف تنفس انسدادي أثناء النوم. طيب الحقيقة الشخير هو مشكلة أو عرض تتسبب فيه عدة عوامل. أول وأهم العوامل هو زيادة الوزن، هذا هو من أهم العوامل. بيجي بعده التدخين، حساسية الأنفية، ممكن أحيانا يكون بنية وشكل وتركيب الأنف أو تشريحه الأنف والفك. هلا لو ردنا نفصل أكثر شوي بهي النقاط ممكن نقول في أسباب مؤقتة للشخير وفي أسباب خلينا نقول دائمة. هلا الأسباب المؤقتة مثل زيادة الوزن، حساسية الأنف، التهابات الجيوب الأنفية، إذا في احتقان وضخام باللوزات، لما بتكون تعبان ممكن تشخر، وضعية النوم إذا لما بيكون الشخص نايم هو مستلقي على ظهره وليس على جنبه. كمان ممكن استعمال المسكنات القوية اللي بنسميها sedative medication قبل النوم ممكن يسوي شخير. الأسباب الدائمة هي الأسباب اللي علاقة بشكل تشريح وبنية الأنف والفك عند الشخص. يعني لو في انحراف وتيرة، ضخام في القرينات أو اللحمية، لو في عنده صغر بحجم الفك منذ الولادة مثلا أو خلقة، لو الشخص حجم العنق عنده عريض، ضخامة في اللسان، ضخامة في اللهات، كل هاي العوامل مع وجود زيادة في الوزن ممكن تسبب شخير. طيب أنا كشخص بشخر شو هي تأثيرات الشخير علي؟ هلا إذا كان الشخير خفيف ممكن ما تحس بأي شيء ويكون الموضوع عرضي مزعج للي جنبك بس، ولكن إذا ممكن لما بصير الشخير شديد إنك تحس بنعس خلال النهار، ممكن تحس إنه أنت عندك صداع صباحي، ممكن تحس عندك صعوبة في التركيز والانتباه وصرت تنسى. هلا في هالحالة لازم تعرف إنه الشخير عندك مشكلة جدية، ما بصير تهملها، لازم تراجع الطبيب وتستشيره فيها، لأنه إهمالها ممكن تتفاقم وتأثر على جسمك وتتسبب بمشاكل مع الوقت، ممكن تأثر على القلب والدماغ. وهو مثل ما حكينا قبل لما الشخير بيصير شديد ممكن يترافق مع شيء اسمه توقف تنفس انسدادي أثناء النوم. بهالحالة هي ممكن إنه يصير عندك يوقف نفسك للحظات أثناء النوم وترجع تتنفس بعدها، لكن هذا الشيء له تأثيرات وانعكاسات على صحتك الجسدية، النفسية، الاجتماعية، على نشاطك اليومي، على أدائك في العمل، ولذلك هو مشكلة جدية لازم نهتم فيها. طيب شو أعمل لأتخلص من الشخير؟ هلا في الحالات الخفيفة وغير مترافقة باللي ذكرناه من قبل اللي هو توقف التنفس الانسدادي أثناء النوم، ممكن لبعض النصائح انه تخفف لك من شخيرك المزعج. خلينا نقول اول شيء خفف وزنك، اهم شيء تخفيف الوزن في حال كان الوزن زائد. 2 وقف التدخين. 3 عدل وضعية نومك، حاول تنام على جنبك ما تنام على ظهرك. 4 خلي انفك نظيف من خلال علاج الحساسية الأنفية، التهابات الجيوب، أي مشاكل بالأنف يفضل علاجها، هذا بيقلل من الشخير. 5 لازم تحاول تتحول لنمط الحياة الصحية، ممارسة الرياضة، الغذاء الصحي، هذا الشيء بيساعدك بتخفيف وزنك وبيساعدك في تخفيف الشخير أكيد. 6 تجنب استعمال المسكنات القوية اللي سميناها سيديتيف ميديكيشن، وهون طبعا ما بنقصد فيهم البنادول أو البروفين، هذول الأدوية ما في أي مشكلة، طبعا مقصود قبل النوم. 7 في حال التزمت بكل هالنصائح وما تحسن الشخير عندك لازم تراجعنا لحتى ندرس وضعك ونشوف شو المشكلة ونحاول نساعدك في حلها ونحط لك خطة العلاج. شكرا.